أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يا أيها الذين آمنوا وسبحوا بكرة وأصيلا. ليخرجكم من الظلمات إلى النور
تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا الله ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى صدق الله